اشهر واهم عرض ان المريض هيقول انا مستعد اقعد 3-4 ساعات بس ما اقفش ربع ساعه. الالم يظهر مع الوقفه والمشي ويختفي مع القعده. عندك خشونه في ظهرك ومأثره على حركتك ومش عارف توصل لحل، شوف الحلقه دي للاخر. مساء الخير، انا دكتور محمد عبد الوهاب، اخصائي العلاج الطبيعي والتاهيل، ودي مراكز نوبين كلينيك. دي خامس حلقه من سلسله الغضروف ومشاكل العمود الفقري. لو ما شفتش الحلقات اللي فاتت هتلاقيني سايبها لك على الموقع nobeinclinic.net. اتمنى تشوفها وتقرا المقالات لاني قايل في المقالات حاجات مش قايلها في الفيديوهات، او تشوف الحلقات على مواقع التواصل الاجتماعي زي فيسبوك وانستجرام وتيك توك ويوتيوب. حلقتنا النهارده عن خشونه الظهر، او زي ما بنسميها في العلاج الطبيعي زياده الكيرف بتاع الظهر. عرفنا من الحلقات اللي فاتت ان العمود الفقري عشان يبقى سليم لازم يحصل فيه الكيرفات دي. طول ما الكيرفات دي موجوده العمود الفقري بتاعك هيبقى سليم ومش هتحس باي الم خالص. قلنا في الحلقه الثالثه ان الكيرف بتاع الفقرات القطنيه بدل ما هو واخد الانحناء كده، الكيرف بيتغير وبيقل خالص ويبقى مستقيم. وفي الحلقه دي هيحصل غضروف وتبدا الاعراض اللي ذكرناها في الحلقه الثالثه، واتمنى تشوف الحلقه الثالثه كامله عشان تفهم. في الحلقه دي بقى ايه اللي بيحصل، او في خشونه الظهر ايه اللي بيحصل. بدل ما الكيرف في الفقرات القطنيه بيبقى بسيط كده، لا الكيرف بيزيد ويحصل ان الفقرات القطنيه كلها بتقرب من بعضها والنتوءات العظميه من ورا بتقرب من بعضها ويحصل خشونه زي ما انت شايف دلوقتي. النتوءات العظميه دي اما الكيرف يزيد بتقوم مقربه من بعضها جامد والفقرات بتقرب من بعضها جامد، وفي الحاله دي بيحصل الخشونه زي ما احنا شايفين في الصور دلوقتي. دي صور لبعض المرضى بيعانوا من خشونه في الفقرات القطنيه زي ما احنا شايفين كده، ظهرهم داخل لجوه شويتين، وده معناه ان الكيرف زايد لجوه وفي خشونه في الفقرات القطنيه. طبعا لو اي مريض من دول عمل رنين هيبقى مكتوب في اول سطر في الرنين كده increase lumbar lordosis او hyper lordotic curve of lumbar spine. ده معناه ان الكيرف بتاع الفقرات القطنيه زايد وفي خشونه. اغلب الناس بتهمل الموضوع زي ده وبتفضل تاخد مسكنات، فالخشونه بتبقى تتطور وتبقى خشونه وغضروف. فضل المريض بيهمل في نفسه وعمال بياخد مسكنات ويزود في جرعه المسكنات وخلاص. نخش بقى في المرحله اللي بعدها ودي بتكون اخطر، بيحصل زحزحه في الفقرات بدرجاتها بقى من 1 ل4. فمن الاول لو حصل ان الكيرف بتاعك زايد وعندك خشونه، عالج الموضوع ده، ما تهملوش. نيجي بقى للنقطه اللي بعد كده، وممكن حد يسال من اللي شايفني دلوقتي يقول لك هو في خشونه بتتعالج؟ قبل ما اقول لك علاجها ايه لازم تعرف السبب الاول عشان تفهم ايه سبب الخشونه، لان لو عرفت السبب هتعرف تعالج. والاجابه بكل بساطه وهتستغرب ان سبب الخشونه العضلات. من ضمن العضلات عضله اسمها الاليوزوس. العضله دي بتبقى جايه من الحوض من جوه كده نازله لحد اول عظم الفخذ من جوه زي ما احنا شايفين في الفيديو، وجزء تاني من العضله جاي من الفقرات القطنيه، ال5 فقرات القطنيه نازل لتحت برضو عند الجزء العلوي من الفخذ من الداخل. العضله دي طول ما هي في حالتها الطبيعيه وفي طولها الطبيعي مفيش مشكله. المشكله لو قصرت تخلي الكيرف بتاع الفقرات القطنيه يزيد والفقرات القطنيه تقرب من بعض والحوض نفسه يميل لقدام. حد هنا هيسال ويقول يعني ايه اصلا عضله تقصر؟ ده طبعا انا مجاوب عليه من 2-3 في مقال اسمه يعني ايه توازن عضلي، هتلاقيه برضو في الموقع. اقرا يعني ايه بقى عضله قصيره وعضله طويله وعضله متحجره وعضله شاده، شرح الكلام ده كله بالتفصيل. في الرنين بقى بيبان ان في خشونه او بيبان ان الكيرف زايد، بس ما بيبانش حاله العضلات. حاله العضلات دي بنعرفها منين؟ بنعرفها اثناء الفحص. في اختبارات بتتعمل من ضمنها اختبار اسمه توماس تيست. توماس تيست ده بكل بساطه المريض بياخد رجلين الاثنين ناحيه صدره، ياخد ركبته ناحيه صدره ويسيب رجل واحده. رجله اللي سابها دي لو فضلت موازيه للسرير خلاص مفيش مشكله، ده معناه ان العضله كويسه. طيب لو الرجل دي فضلت متعلقه ده معناه ان العضله قصيره زي الصوره دي كده. نيجي بقى للاعراض. اشهر واهم عرض ان المريض هيقول انا مستعد اقعد 3-4 ساعات بس ما اقفش ربع ساعه. الالم يظهر مع الوقفه والمشي ويختفي مع القعده. بعض المرضى هتقول لك انا امشي 100 او 200 متر على حسب شده الحاله، ولازم اشوف اي مكان اقعد فيه على طول او اوطي. لو وطيت ارتاح، لو قعدت 30 ثانيه ارتاح واكمل تاني، وده بنقول عليه المشي المتقطع. الاعراض دي مع زياده الكيرف معناه ان الحاله بسيطه وان شاء الله سهله وهتتعالج. اما لو نفس العرض ده جه مع استقامه الفقرات القطنيه معناه ان الحاله مش بسيطه. فده اول عرض
المريض بيحس بيه. بعض المرضى هيحسوا بألم من عند الوسط هنا ونازل لحد الركبة من ورا أو لحد الأنكل. ناس تانية هتحس بألم عند مكان الحقنة اللي بنقول عليها العضلة الكمثرية، وهنشرح بالتفصيل الألم ده ليه، وهتبقى حلقتنا الحلقة الجاية حلقة هتبقى عن عرق النسا. في بعض الحالات اللي بقالها فترة وعمالة تاخد مسكنات بس، هتلاقي المريض يقول لك أنا حاسس بألم في ظهري وألم في ركبتي من بره مع المشي ومسمار في كعبي. وبرضه هبقى اشرح ليه الألم في المناطق دي بالذات قدام، بس عشان وقت الحلقة. مرضى تانية هيحسوا ان العضلات بتاعة ظهرهم من ورا اللي هي العضلات الموازية للعمود الفقري اللي بنقول عليهم إريكتور سبايني ماسل، دول هيحسوا ان العضلات دي متحجرة ومتخشبة. والمرضى دول هيرتاحوا اما يجوا يناموا، اما يناموا على جنبهم وشادين ركبتهم ناحية صدرهم عشان يحسوا براحة. الحالات اللي بتبقى بقالها سنين وما تعالجتش، الموضوع ما بقفش عند الظهر بس ولا الركبة. كده كده الظهر عرفنا ان هو فيه مشكلة، الركبة هيبقى فيها مشكلة ويبقى فيها خشونة، وهيمتد الموضوع لحد الرقبة والكتف. هيبقى المريض من ده حاسس ان جسمه كله متخشب ومتكلبش. بتيجي المريضة من دي بقول لها حاسة بايه يا حاجة؟ بتقول لي انا كلي وجعني. اول ما حد يقول لي انا كلي وجعني دي بعرف ان بنسبة كبيرة ان ممكن الموضوع يبقى خشونة في الفقرات القطنية وحالة مهملة بقالها سنين. بس ده طبعا بستكشفه بقى مع الفحص، وده كده اغلب الاعراض اللي بتيجي مع الخشونة. ندخل بقى على النقطة المهمة والاخيرة وهي العلاج. وهقول اللي بقوله كل فيديو، ما تقعدش تاخد مسكنات وفيتامين بي 12 وبسط عضلات ومهدئ وتنقل من دكتور مخ واعصاب لدكتور عظام، ومن دكتور عظام لدكتور مخ واعصاب، وتفضل تغير في المسكنات وفي الادويه. هي نفس الادويه باسماء مختلفه، مش هيحصل اي حاجه. انت خدت مسكنات مره ومفيش تحسن، يبقى خلاص مشكلتك مش مشكله بقى مسكنات، والعلاج مش هيبقى مسكنات، علاجك هيبقى علاج طبيعي. طيب العلاج الطبيعي زي ما قلت برضو قبل كده، ما تقعدش تعمل اجهزه وكهرباء. لو قعدت تعمل اجهزه وكهرباء ولمبه حمراء والتراسونيك 50 جلسه مش هيبقى فيه تحسن. كل ده في الفاضي لان انت ما اشتغلتش على السبب الرئيسي اللي هو العضله اللي شرحناها من شويه. نفس الكلام ما تتخدعش برضو بجهاز شد الفقرات، لان جهاز شد الفقرات المريض ممكن يعمله يرتاح في لحظتها او ممكن يرتاح شويه وبعد كده الالم هيرجع تاني. ليه هيرتاح شويه؟ لان هو ما بيشد الفقرات، بيبعد الفقرات عن بعض، فانت هترتاح. هتنزل من على جهاز شد الفقرات، الفقرات هتتضغط في بعضها تاني. بسبب ايه؟ بسبب العضله اللي احنا ما اشتغلناش عليها، اللي هي اصلا شد الفقرات. فعشان نفك الفقرات من بعضها والدنيا تبقى سلسه والكيرف ده يبقى مظبوط، لازم نشتغل على العضله اللي هي اسمها اليوزوس او العضلات التانية اللي هنشوفها في الفحص. فهيبقى حلك ان انت تعمل علاج طبيعي مانيوال او يدوي. والعلاج الطبيعي اليدوي ده مدارس كتير، ما يفضلش الدكتور مثلا يعمل مساج لعضلات ظهرك واطالات لعضلات تانية وساب السبب الرئيسي بدون حل، برضو مش هتلاقي نتيجة. عشان تعرف انت ماشي صح او غلط، انت كده كده في اغلب الحالات لو ماشي صح والبرنامج العلاجي صح والفحص صح وكل حاجة صح، هتلاقي تحسن في الحالة دي بالذات من بعد الجلسة السادسة. يعني قول من الجلسة السادسة هتحس ان الدنيا لا بدأت تهدى. لو انت بتيجي يجيلك الألم بعد 200 متر، لا هيبقى الألم بيجي بعد نص كيلو او كيلو. شدة الألم نفسها هتلاقيها قلت، الوضع هتلاقيه بيتحسن بالتدريج. علاجها بتاخد فترة طويلة، بناخد مثلا من شهر لشهر ونص، بس في خلال اول 6 جلسات لا انت في تحسن. اما لو احنا ماشيين شغالين على عضلات تانية خالص ومش عارفين السبب، هنفضل نعد في جلسات برضو مانيوال، بس ما لهاش لازمة، مش هي المشكلة الأساسية. فبرضو جزء رئيسي من العلاج ان انت تروح لدكتور فاهم عارف المشكلة ايه، يشخصك صح. اهم حاجة التشخيص نص العلاج، ويحط الخطة العلاجية صح. بعد كده ان شاء الله هتلاقي النتائج والمشكلة تتحل وتخلص من الكابوس اللي المريض بيبقى عايش فيه ده. وفي النهاية اتمنى ان الكل يبقى بصحة كويسة وعايش بدون اي ألم. وطبعا لو ما شفتش الحلقات اللي فاتت اتمنى تشوفها وتستنى الحلقات الجديدة، وتتابعنا على منصات التواصل الاجتماعي فيسبوك وانستجرام ويوتيوب وتيك توك. وشكرا.